الله أكبر حقيقة ومعنى فالله تعالى أكبر من كل شيء في علمه وقدرته وسمعه وبصره وسلطانه وغير ذلك أكبر من كل شيء وهو سبحانه وتعالى ذاته أكبر من كل شيء لأن السماوات السبع والأرضين السبع في كف الرحمن كإيش كخردرة في كف أحدنا ولأن الله ألا يقول وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قفضته يوم قيامة والسماوات مضيات بيمينك سبحانه وتعالى من الشكم ويقول جل وعلا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إن كنا فعلي فالله أكبر من كل شيء في أسمائه وصفاته وكذلك في ذاته ولا يقدر أحد قدره إذا كان العرش يقول فيه ابن عباس لا يقدر قدره إلى الله فما بالك بخالق العرش طيب إذن عندما تقول الله أكبر لابد أن تشعر بأنه أكبر من كل شيء علما وقدرة وسلطانا وحكمة وتدبيرا وغير ذلك كما أنه ذاته تعالى أكبر من كل شيء ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر